ها شبر، لا وداعتك ما عفناك شردنا مع الاسف عليك، بس احنا نسينا انت مسوي حادث ومتكسر ما تقدر تركض، صح لو لا راضي؟ قل له. اي، حكي مهدي كله صحيح. حقكم نسيتوا من الخوف يا جبناء. وليك احترم نفسك، احنا مو جبناء. ولك اخذني، مو شوفني ملفلف. ولك راح اهدك، بس بعد لا تقول جبناء، عرفت؟ قدرتك علي بيك حظ، روح للغول. اي اروح للغول، شاشين اخاف من عنده؟ ها راضي، نروح له؟ هو قال لك اذا بيك حظ تروح له، ما قال لي. شاشين اروح له انا واحد قابل طرزان؟ غير نروح له انا وياك حتى نقدر له، لو خفت. افا، انا ما اخاف، بس امه مصتنا على صمون، احنا نروح اجيب لها وباكر نروح له. تمام، ها هي باكر نروح له. يا معودين، يا باكر عربات ظلت يمه، واحتمال من الباكر يبيعها تفصيخ، عاد روح جيبوها. هيك مهدي، راح اجيب صمون، يلا في مال. يلا الله وياك، وانا هم اريد اروح اكل للطيور، في مال الله. يا معودين، وين رحتوا؟ والعربانه يا جبناء.